صباح الخير الكبيدات الغزلان الزوينين، كيف الحال؟ كي صبحتو؟ كي وليتو؟ كلشي مزيان الكبيدات المحبين ديالي؟ كيف حالكما؟ هل هناك راحة نفسية؟ كاينة الراحة النفسية، كاينة كاينة كاينة، موجودة الحمد لله. ما تزرب، اجي سدي لي الشرجم، اجي اجي دايت سدي الشرجم، دوزي سدي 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 سدي. هاد الناس الله يهديهم مزيان، حتى الشعر دابا تقلبت الكاميرا. هلا وهلا وهلا وهلا، كلشي مزيان الكبيدات، كلشي هو هذاك en forme. غنشارك معكم شوف كي دارت ليا الشميشه يديا سمارو. غنشارك معكم المشتريات ديالي، ولايكيو ليا ولايكيو ليا، والله يعطيكم الخير، وكونوا معايا وديروا like وبارطاجيو. بالنسبة بغيت نهضر لكم على الفلوس اللي حطيت لكم، راه خوتي الفلوس ماشي ديال اليوتيوب ياك، باش نكونوا متفاهمين. راه عندكم تصحاب واش ديال اليوتيوب، اقسم بالله العلي العظيم باش كيحلفوا الناس الصادقين الى اليوتيوب ما كنتخلص فيه على اش غنقول لكم 800 درهم فيه ديك العام اللي فات، باقي كاينه مازال ما كملات. حيت علاش انا المشاهدة ما عنديش، طايحة ليا المشاهدة ما كاينش عندي، القناة يلاه كنطلع فيها راه طاحت، ومازال انا ما عمرني تخلصت حتى 1000 درهم. فاش كنت تدوز ليا عمرني ما تخلصت حتى 1000 درهم. ديك 800 درهم هي اللي كانت كدوز ليا في 3 شهور في 4 شهور فاش كنكملها. يسحب لكم كنكملها كل شهر. انا هادوك اللي كيتخلصوا الملايين في اليوتيوب راه déjà قلتها لكم، قلت لكم قولوا لي، déjà قلت لكم الكبيدات وريو لي الطريقة كيفاش الناس كدير حتى كتوصل دوك المبالغ. الناس غير فعلوا، انا في الاول غير فعلت القناة قلت صافي غنجد الملاير، ساعة تفاجيت والله الا زربانه وفرحانه ونزغرت ونفرح وكل شيء. ملي صدقت لقيت 800 درهم كنجمع فيها 6 شهور والله العظيم. راه صح تيك توك قالوا لي فيها الصرف، ولكن اليوتيوب راه هو خصها تطلع عليك المشاهدة مزيان وتجمع السوايع وتجمع المشاهدات، عاد كدوز لك. يقدر فاش كيبداو من ديك 800 درهم كتوصل ل 1500 درهم 2000 درهم. سولوا الناس اللي عندهم القناة، انا هادوك اللي كدوز لهم الفلوس انا ما عرفت كيفاش تيديروا ليها والله العظيم. انا كنهضر معاهم وكنخوت. المهم غنشارك معكم المشتريات ديالي الزوينين ديالي الكبيدات. لازم نشوفوا واش غادي يبان لكم الا جلست. اييه غيبان لكم. يلا اجي قربي ليا انت هادشي، نشوف نقرب لكم الكاميرا. والله الا هادشي مصيبة صافي. هاتي الخوت هكا وهكا وهكا وهكا. الا درناها ثاني عاوتاني هكا فاش كنقربوا الكاميرا ما تنبانش لكم، ما تيبانش لكم. شريت هذا، ها هو شفتوه، هذا ديال الخزانة، ها هو ديال الماكينة. اعطيني اعطيني هادو ماما نشارك معاهم المشتريات ديالي. والله ما تنبان، غادي نبعد الكاميرا باش تشد لكم، ولا انا نوقف حتى ندوز معكم داكشي. ما عندي ما ندير بالجلوس. قربي لي عندي هادوك. شريت خبز، شريت خبز اخوتي، شريت هذا شوفوا كي داير بارك الله زوين. شريته في واحد المخبزه، راه ما كاينش اللي يقول لكم الحقيقة، اقسم بالله انا والله العظيم الا كنقول لكم الحقيقة، والله ما نكذب عليكم وما نزورش لكم الهضرة. انا والله العظيم اللي كنت غنقولها لكم واللي ما كنتش غنقول لكم ما كاينش. ماشي زعما حنا كذابات حتى لديك الدرجة، لا. هانتوما هاد الكاميرا تعذبتني ديال امها، سمعتوا الخوت. خاصني دابا نكون انا هنا ونشارك معكم. المهم شريت هذا، شريت هذا راه كبير، شوفوها شفتوا هذا راه غيديني شحال. وشريت الخبيزات واحد المحل، المرة اللي كتصايب هذا الخبز والله تا هو على الخبز. شوفوا كي دايرها، ها شوفوا كي دايرها، راه ديال القمح. شريت هذا ديال الزرع، شريت هذا ديال الزرع حيت انا مازال ما مشيتش للطاحونه. شريت هذا الخبز هذا ديال الزرع، ها هو شفتوه زوين، هذا ديال الزرع، هذا ديال الزرع، ها هو. شريت الخبيزات راه مشيت للكرو، شريت هادي شريتها ديال لترو. شريت واحد القرعة ديال المزهر، ها هي، بلا ما نبقى نجيب السقاطه في الحانوت. شريت الخبز اخر عند واحد المرة ولكن ما عجبنيش، ها هو. شريت الخبز كيلو ديال الشعيريه، شريت كيلو ديال دارها ليا فين كاين تقطع عليها كاع، كيلو ديال الرز، شريت كيلو ديال هذيك سميتها هذاك الرز glacé ديال الوصفات كيلو. انت ما كتعاونش معايا. انتما الخوت، شريت اخوتي هذه ديال اللحم، شريتها هذه غير المسمن، ها هي مزيانه، شفتوها ديال المسمن. هذا الفيلم زوين، السميد الناعم. هانتوما الخوت، شريت معكم المشترك، شريت ها الباكيه ديال الزبدة الجودة، هذه كيلو، هذه فيها كيلو الجودة الخوت، هذه ها هي الجودة ديال كيلو، شفتوها. شريت باكية، شريت الباكيه ديال الفرماج، ها هي ديال La Vache qui rit. شريت دانون بنتي، شي محطوط على شي. شريت اطرو ديال العسل ديال الليمون، ها هو شفتوه. شريت الصابون ديال اليدين، ها هو باش نغسلو يدينا. شريت هذا الصابون Dove كيعجبني. شريت واحد الباكيه ديال الشكلاط لبنتي مروقه. شريت واحد الكترو ديال الحليب، ها هو، ما بغيتش نجيب سالي كيخسر ليا، الا حليتيه كيخسر في البلاصة. شريت الخوت هذا الخل، شريت هذا، شريت هذا. هادشي واخا بان لكم قليل، بدا ليا الفليسات. شريت الخوت هاد ال papier hygiénique ديال ال papier ديال الكوزينة راه سالا ليا. وشريت هذا ديال دلع زوين واعر، كل واحد كل باكية راه عندي، انا نوريه لكم الخوت. ها هو كل هذا ديالو تبارك الله قداش كبير وزويون والله العظيم. هذا ديال دلع، كنت انا كنشري داك الباكس وما بقيتش كنشري هذيك ديال بندا. شريت انا دابا هذا ديال دلع مزيان، شفتوه. هذا راه يلاه بديت انا كنشري هذا، راه باقي عندي، ها هو. وشريت دابا هذا عاوتاني زوين والله حتى زوين واعر، ها هو البنات. ايوا هادشي اللي شريت، الله يجعل البركة. هادشي تبارك الله راه بدا ليا الفليسات، هادشي راه ماشي كملت. نسيت التمر، نسيت الخوتي التمر، والله الا التمر ما عنديش الخوت، ما شريتوش حيت مشيت ل le gros كيدير الثمن زوين قريب ليا نيت. كاين واحد le gros اللي كيرخص بزاف، ولكن انا ما مشيتش لهذا، كان بعيد عليا شوية هذاك، مشيت غير لواحد حدايا هنايا. المهم هادشي اللي عطا الله الخوت، هادشي اللي شريت، الله يجعل البركة. والزبده راه كتعجبني انايا، ضروري منها، وانا كنشري هذه ولا كنشري هذيك ديال العبر، ولكن هذه احسن ديال الجودة. شفتوها كتعجبني هذه، غنمشي دابا ناكل منها، كتعجبني الزبدة في الخطبوط والعسل. كندير الخطبوط وكندير عليهم الزبدة وكنكوي عليهم العسل والبراد ديال الاتاي وكنغمس وكناكل. هادشي هو اللي كيطمن القلب ويقاد لكم ال moral، الا كليتي غيطلع لك كلشي الفوق. شفت زهيره المحلو حبوبه على مزينتها، يلاه لايكيو ليا وما تبخلوش عليا، الله يرضي عليكم. الزويونين ديالي، الكسوة ديالي تقطعات ليا من هنا راه ماشي تقطعات، تتحل ليها الخياطة، تحلات ليها الخياطة الخوت. نبدل ال look ديالي، غادي يجي معايا شي look دابا، نبدل ال look ديالي ملي غادي تكون عندي الفلوس، غنبدل ال look ديالي بزاف والله ما تعقلوا عليا. هانتوما الخوت تنجي زوينة بارك الله ما شاء الله. شوفوا كي دايرة، شوف انا بالله تبارك الله البيضيه، كنشقشق انايا، كنشقشق كنشقشق كنشقشق. وهذا الخير اللي عطاني ربي حسدوني عليه بزاف ديال العيالات. واحد.